السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. بناء على طلب كتير من البنات هشرح معاكم النهاردة إن شاء الله مربع سهل وبسيط لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن تستخدميه كشنطة وممكن كمان بلوزة أو كارديجان أو أي حاجة انت حابة تكونيها من مربعات. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكرتنا النهاردة بتقوم على 3 ألوان، يعني المربعات كلها المفرش كله بتكون بالثلاث ألوان هم. طيب يا رندا، هو انا مش ممكن اغير في الالوان دي؟ لا، ممكن تغيري، بس هيكون في اللونين الاولانيين. اما لون القاعده فبيكون ثابت لكل الوحدات، يعني ما ينفعش تعملي الثلاث الوان متغيرين على كل الوحدات. لا، ممكن تغيري في اللونين اللي في النص، لكن لون القاعده خليه لون واحد، او العكس صحيح. لو هتخلي داخل المربع بلون واحد وبقيه السطور الاخيره هتعمليها بمجموعه الوان، بردك مفيش اي مشكله. بنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم. اول حاجه بنبتدي نشغلها هي 4 سلاسل مقفوله بمنزلقه، ونبتدي نشتغل السطر الاول بتاعنا. لو مش حابين تشتغلوا بالطريقه دي اشغلي بدائره سحريه، مفيش اي مشكله. هسيب مسافه بسيطه من الخيط والف الخيط بالشكل ده حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واسحب منها طرف الخيط، بشده بقى في العقده البدايه علشان اكون سلسله عندك على الابره حلقه. بسحب الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4. هسيب اخر 3 سلاسل واروح لاول سلسله اشتغلتها في الحلقه الاماميه الفرونت لوب. بدخل هسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزل. كده كونا الدائره. خيط البدايه بجيبه في ظهر السلاسل وابتدي اشتغل عليه. هنبتدي نشتغل 12 عمود بلفه. بعد كل عمود بلفه باخد سلسله مسافه. هشتغل 1 2 سلسله، ومش هعتبرهم اي حاجه خالص، هما مش معايا موجودين من العدد نهائي. تمام، هما مجرد سناده بس بشتغلها عشان توصلني لارتفاع مقارب للغرزه الاولى. هلف الخيط على الابره وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده اول عمود سلسله مسافه، هلف الخيط على الابره وبندخل نشتغل عمود رقم 2 سلسله 3 سلسله، وبكمل لغايه ما بيكون معايا 12 عمود بلف. في نهاية السطر بيكون معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وما بين كل عمود وعمود فيه سلسلة مسافة. فوق أول عمود اشتغلته السلسلتين بنتجاهلهم، بنروح لأول عمود تحت حرف الفي تحت الضلعين الأمامي والخلفي. بدخل هسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلق. كده خلاص بنكون خلصنا السطر الاول زي ما احنا شايفين، ودي الفتحه المطلوب مننا ان احنا نعملها، الفراغ اللي في المنتصف ده. اذا مش حابه فراغات خالص في المربع اشتغلي بدائره سحريه. هبتدي اجيب اللون التاني، بسيب منه مسافه بسيطه والف حلقه على الهواء، بردك بقفل عقد البدايه. هسحب بقى الحلقه الجديده من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. هبتدي اشد الخيط زي ما احنا شايفين واسحب الخيوط اللي مش هشتغل بيها معايا في الخلف. همشي لغاية السلسلة بمنزلقة. الأعمدة بتجاهلها تماما، مش هشتغل فوق أي عمود من الأعمدة ال 12، بشتغل فوق ال 12 سلسلة بس. بنشتغل فوق كل فراغ غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلف. هنرتفع سلسلتين، وزي ما اتفقنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة معايا من العدد. هلف الخيط، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط وأخرج من حلقتين بس وأخلي الأخيرة كده. 1 2 بسحب من حلقتين بس واخلي الحلقة الأخيرة. 3 بسحب من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة. معانا 4 حلقات على الإبرة، الحلقة الأساسية و3 حلقات كمان بتوع 3 أعمدة. بسحب الخيط واخرج منهم هما ال3 وباخد سلسلتين مسافة. 1 2. نرجع تاني، بلف الخيط، بسيب العمود بلفة بتجاهله واروح للسلسلة واكون غرزة الكلاستر من 3 عمود بلفة. 1 أول غرزة من غرزة العنقود، 2 3 4 حلقات. بسحب الخيط واخرج منهم الأربعة واخد سلسلتين مسافة. 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. خلاص اللون الأزرق انا كده اشتغلت عليه سطر كامل، فمش محتاجة ان انا اسيبه معايا، ببتدي اقصه خلاص. هنبتدي دلوقتي نقفل السطر بتاعنا. بروح لأول غرزة اشتغلتها فوق حرف الفي اقفل بغرزة منزلق. طيب السطر اللي جاي بردك بتجاهل غرز الكلاستر كلها. طيب يا رندا، احنا ممكن نغير غرزة الكلاستر بأي غرزة من الغرز المنتفخة، واحنا عارفين طبعا ان الغرز المنتفخة هي غرزة الباف وغرزة البوب كورن اللي هي الفشارة، وغرزة الكلاستر اللي هي غرزة العنقود.
تقدري تستبدلي باي واحده فيهم، يعني الموديل ممكن تشتغليه باي غرزه منهم، غرزه فشاره، غرزه بوب اللي هي البوب كورن، غرزه كلاستر اللي احنا بنشتغل بيها النهارده، غرزه الباف، يعني مفيش اي مشكله. نبتدي بقى نغير اللون الثالث الاخير اللي هو بيكون عندك اللون الثابت، لون قاعده المفرش. نقفل عقدة بداية ونسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندنا على الإبرة. الخط اللون الأخير اللي أنا بسيبه هو اللي بسحبه معايا، بس إيه في الخلف. هروح لغاية السلسلتين بمنزلقة وهبتدي أكون المربع الجيراني بتاعنا. طيب احنا عندنا عدد الفراغات هنا بيقول ان احنا نشتغل فراغ فيه زاوية، يعني بشتغل 2 عمود او 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وفراغ بشتغل فيه مرة واحدة بس يعني 3 عمود، والفراغ اللي بعده فيه 3 عمود. تمام يا بنات؟ هرتفع سلسلتين ونشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود في نفس الفراغ الاول وهعتبره زاوية. 1 2 3 سلسلتين، 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلف. 1 2 3. مش هاخد اي فراغات ولا سلاسل من فوق. اذا حابين تاخدوا خدوا سلسلة واحدة بس بتكون فوق غرزة الكلاستر، لكن انا مش بفضل اخد السلسلة دي لان عدد الاعمدة بيكون كافي ان يديني ايه المساحة الكافية للقطعة اللي انا محتاجاها. هنروح بقى نسيب الكلاستر واروح على طول اشتغل في الفراغ اللي جاي 3 عمود بس، يعني مرة واحدة بس. 2 3. يعني ايه مرة واحدة بس اللي انت بتقوليها دي؟ يعني انا هنا في الزاوية اشتغلت مرتين، 3 عمود و3 عمود ما بينهم سلسلتين، اما في الفراغ العادي بشتغل مرة واحدة بس اللي هي 3 عمود بلف. بنسيب الكلاستر ونروح للفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة كمان. 1 2 3. نرجع تاني في الفراغ اللي جاي هيكون عندك زاوية فيه 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، بعد كده هنا 3 عمود بس، 3 عمود بس، وهكذا. زاوية فراغ عادي فراغ عادي، زاوية فراغ عادي فراغ عادي، ولغاية ما بنخلص السطر بتاعنا كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلص السطر بتاعنا وتكون الشكل المربع بعد ما كان دائري. هروح لاول غرزة بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. احنا طبعا في مربع الجيراني ما بنشتغلش على اعمدة، بنمشي على فراغات بس. ونروح كمان للزاوية اللي بعدها بمنزلقة، واللي بعدها، وكمان لغاية ما وصلنا للسلسلتين الزاوية بمنزلقة. برجع تاني اكرر. طيب انا تحت عندي كان عندي فراغ بعمل فيه زاوية، يعني بشتغل فيه مرتين، 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وفراغ بشتغل فيه 3 عمود بس، وفراغ بشتغل فيه 3 عمود، يعني هنا زاوية فراغ عادي فراغ عادي. هنا بقى لما انا اشتغلت الشكل عندنا تحت زي ما احنا شايفين هيكون عندي زاوية هنا وزاوية هنا. الفراغات اللي ما بين الزاوية دي والزاوية دي كام فراغ كده؟ 1 2 3. بمعنى ان انا فوق السلسلتين بشتغل زاوية مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود فوق السلسلتين دول، واروح هنا في الفراغ ده اشتغل 3 عمود، وهنا 3 عمود، وهنا 3 عمود. تمام؟ وبكرر دوت لغاية ما بوصل ايه لنهاية المربع عندنا. بنبتدي نرتفع سلسلتين، بسم الله، 1 2، واشتغل 3 عمود، 1 2 3، 2 سلسلة، 1 2، وكمان مرة 1 2 3. كده خلصنا الزاوية، وكل الزوايا التلاتة الباقية 1 2 3 بشتغلهم بنفس الطريقة، 3 عمود، سلسلتين 3 عمود. اما في الفراغ العادي اللي مش بيكون زاوية، اللي ما بين كل 3 عمود و3 عمود بشتغل فيهم 3 عمود بس. 1 2 3. طيب الفراغ اللي جاي كمان فراغ عادي، يعني 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي جاي كمان 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي جاي بقى بنبدأ تاني نكون زاوية مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، ده بيكون فوق السلسلتين، وبنكرر دوت على الجوانب التلاتة الباقية لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده بيكون خلص السطر الاخير وخلصت وحدتنا النهارده. اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك.